هذا واحد كيعاود قال لك بغيت غير نضحك مع الوالد، ولكن ما صحابليش الوالد غنشوه ذاك النهار. قال لك جيت للدار من القرايه، قال لك ديك الساعة كانوا التليفونات كدير فيهم télécharger من اغاني، تعقل هذيك اغاني ولا مع الطرب ولا مع شنو سميتها، كت télécharger منها الاغنية وهي كتولي sonnerie، كديرها sonnerie. تعقل ديك الايامات؟ ما تعقل عليها؟ عقلت عليها. قال لك اسيدي جيت من الدار، هذيك الساعة عندي التليفون، قال لك قويفز عندي التليفون، عندي هذا، وليت كنفهم وليت كنطيره. با قال لك عنده التليفون ولكن راه كيفهم في والو فيه، عرفتي vraiment والو فيه. قال لك دخلت كتبان ليا قشابه دبا محطوطة تمايا فوق من السداري، وبا مقابل معاها داخل الحمام باينة كيتوضا لان غيمشي للجامع، وحدا القشابه ديالو محطوط التليفون. قال لك انا با عارفو غادي للجامع، قلت نهز تليفونه نحطو ليه في انت كنضحك كنتخيل شنو غيطرا. تخيل شنو غادي يدير، خاصك تعرف واش دار. سيري سيري سيري. المهم قال لك قلت واجي نضحك مع با، نحط ليه شي sonnerie في التليفون. قال لك وانا ما صحبليش با ما غيديرش التليفون silencieux من غيدخل للجامع. قال لك سيري واخا خلي تخيل، سيري كملي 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 كملي. قال لك وديك الساعة اش دير لي؟ ديك الساعة كانت واحد خيتي قال لك معروفة مخرجه واحد الاغنية الوكرة. لا، روبي، تعقل عليها؟ بقالي ليالي. قال لك بقالي ليالي بنادي حبيبي ما قالي، تعقلوا على هاد الاغنية؟ قال لك télécharger تا بغيت نضحك زعما مع با باش يصوني ليه وحنا نبقاو شادين فيه، ولكن قال لك با مع خرج هز التليفون مشى. قال لك ودابا انا صايبت ليه التليفون حطيته في الجيب ديال القشابيه، قال لك لبس ومشى للجامع. قال لك انا ما فطنتش كيفاش با خرج، حنا كنقولوا راه باقي غيجلس معنا عاد غيمشي، لا هو كان خصو يقضي شي غرض وعاد يمشي للجامع، وخويا الكبير مشى معاه للجامع. عرفتي رجعوا من الجامع، قال لك خويا دخل قال لك خويا دخل مصدوم مصدوم، وبا داخل قال لك شوفوا، قال لك تتعرفوا الشاكرا خارجه منه، قال لك با داخله من قال لك عرفت شي حاجة قفرتها، عرفت راسي قفرتها. قال لك وانا غالباني الضحكة وما قادر نهضر لا حتى شي حاجة. خويا جا جالس حدايا قال له شوف راه الجامع تهز بالضحك على الوالد. قال لي با مشى كان جالس في الصفوف الامامية، مشى جالس القدام حدا الامام، حدا الامام. قال لك وصونا ليه التليفون بقالي ليالي بلدي حبيبي ما. قال لك عرفتي شنو؟ قال لك با تمنى كون مات في هذيك الركعة، في هذيك الركعة كون مات. ميري على بلا ميري. قال لك ما عرفتش كيفاش تبدا كيسد في التليفون وخرج الوالد، قال لك حاني راسو وخرج هرب. قال لك ولكن راه في الجامع ضحكوا، عرفتي جاتهم الضحكة. ودابا قال لك داخل الدار كيغوت باغي يضربني، والوالدة كتقول له اشنو دار اشنو دار، ودار لي هذيك خيتي في التليفون، خيتي دار لي هذيك خيتي في التليفون. قال لك وانا شاداني الضحكة وكيقول كضحك وطلع. المهم قال لك ديك العشية كلها وحنا كنموتوا بالضحك على الوالد، الوالد ما رضاش، قال لك هو ما ضحكش كاع، حنا بوحدنا كنضحكوا. كينساو بعض الخطرات، كينساو التليفون. ولكن